السلام عليكم، كيف حالكم؟ ان شاء الله بخير. يلا نبلش ال vlog. ليش الكاميرا مغبشة؟ هاد شو جوك الصبح، اخبار انت؟ شو اخبار بي باي؟ طيب، جاهز؟ كارسون، I'm ready. لكم صباح الخير، صباح الورد، صباح الياسمين. جاد، صباح الخير. صباح الورد والياسمين والعسل. كيف الصباح بكوريا؟ والله الصباح بجنن، اشي خرافي، هيك تصحى هيك منشكح سعادة. مع انه من اول ما اجى جهاد والاجواء غيوم ومطر. مبروك مبروك، شكرا والله احرجتني احرجتني. صباح الورد. احرجتني احرجتني احرجتني. ورد الورد. شكرا لك، يلا سلام. صراحة زمان ما حدا اهداني ورد، شكرا جهاد، ان شاء الله نرد لك اياها بالافراح. صح انه الدنيا غيوم، بس اليوم الاجواء صراحة جميلة جدا. شايفين البرج اللي هناك، برج اللوتيه. حاليا احنا رايحين هناك. احنا موجودين محطة اسمها محطة جمشل، زي ما حكيت لكم من قبل، المحطة الموجود فيها اللوتي مول. وجينا هون عشان نقابل وحدة بتعرف جهاد، فلما نقابلها راح احكي معها بالكوري، بدنا نشوف كيف راح تكون ردة فعل. In Korean age 23. Okay. In normal age Normal. Okay. 22, but after 2 months I will be 23. Oh, your birthday is in. Did it? شفت آلات بتبيع كثير شغلات، بس آلة بتبيع الورد أول مرة أشوفها. بعدين الورد حلو، مش إنه مش حلو. سمكة وفيها كويس بالشتاء لأنه حارة جدا. إنه weekend، فالناس كلها طالعة وشوي زحمة، خصوصا محطات القطار. حاليا احنا بمنطقة جنم. اكيد كلكم تعرفوا منطقة جنم من الأغنية جنم ستايل. هاي هي المنطقة. صوفي، tell me something in Korean language. Teach me something. What kind? I don't know, anything. Nice thing. 우리는 Yeah. 바나나 트리에 바나나 트리에 갑니다. 갑니다. We are going to banana tree. 우리는 바나나 트리에 갑니다. Okay. Wow, I can speak Korean. Yes. 갑니다. What's I like mean this 갑니다? Accent. Going. We are going. اوه، احنا هيك تعلمنا كوري. طبعا هي مش عارفه الطبخه. اليوم الدنيا عن جد شوب حر. يلا نقطع. صاحب المحل طبعا بحكي لنا انه يوم السبت ما بفتح، بس فاتح بس عشان. Thank you so much. Give me high five. Thank you so much. محله جدا جميل. You have a lot of nice stuff، زي السيارة اللي هون، زي الهيكل اللي هون، مش عارف ايش هو. عنده كرسي مساج. لحد الان هي ما بتعرف اني انا بحكي كوري. حاليا بدي اشوف ردة فعلها لما احكي كوري قدامها. Wow. خلينا نشوف كيف. How is it? It's There's nothing. There's nothing, right? Nothing. ما لها طعم. ما في بالمحل حدا غيرنا، بس انا وجهاد وصوفي. Yes. شو yes؟ انا الاول، هي مش بالاول. هي مين دخلها جوا؟ دخلها هون. ايوه، الخشبات. والله دخلت تبعتي. لا، ما دخلت ما دخلت. تبعتي دخلت وطلعت. Yes، محترف. Wow. شوف انت. تبعت جهاد. مسموح، صورني صورني. اصلا انكسرت. كيبل يعني بدك تشحنها. طبعا هاي سيارة حقيقية، فيها steering، فيها clutch و brake. طلعت تحكي لي انها بدها تعرف اني انا شو بدي احكي لها، ف خلينا نشوف كيف راح تكون ردة الفعل تبعتها. Are you ready? 저요, 저는 이브라힘입니다. 요르단에서 왔습니다. 한국에서 4년 있었습니다. Why does it speak so well? This surprise. Oh. Oh, I see. هي 한국 왔었는데 بالعادة ردة الفعل الكوريين الثانيين بتكون أكبر، بس يعني هي كويسة. شفنا كيف واحدة غريبة، يعني ماشي حالها صراحة. ما هي كان متوقع لانك انت قايلها 4 سنين. تتذكروا قبل شوي كيف كان الجو؟ كان شمس صح؟ قبل شوي كمان صارت تمطر. شايفين؟ من الجو بتعرف انك انت بكوريا، لانه شوي بتمطر، شوي بتكون شمس. هذا شيء جميل يعني، لانه يعني 3 4 ساعات تقدر تجرب الفصول الاربعة كاملة. في شغله لازم اعترف لكم فيها، تقريبا 4 ايام ما ركضت، يعني بدي احكي لكم اياها بس بطريقة ثانية، انه اليوم لازم نركض، لازم. مش عارف ايش هذا، بس كل الناس جايين بيتصوروا عنده. قبل شوي شحكت لكم الدنيا كانت مطر، الصبح كان شمس، وقفت مطر، حاليا شمس. تفضلوا. 아 지금 포스트잇이 다 떨어졌네. 드세요. 감사합니다. How does looks like? So good. What's it, popcorn? What? It's What? Candy. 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 And this banana tree, شجرة الموز. 호호. بالنسبة لهاي طيب. بقول لك كل شيء غريب طلع. شعر البنات. مزهرية هاي، تاكل مزهرية. عمرك اكلت مزهرية؟ Even the spoon looks like you are doing like digging, right? كأنك بتحفر طلع. Shovel. First impression. Is it real cake or not? It's really good. خلينا نجرب. Wow, what? Not good? I don't know what's this. It's Americano. Tastes different. يلا خلينا What نحفر. is it? It's good. Very good. عن جد عن جد. Very very good. شيء خرافي. تقدر تاكل مزهرية. هذا حجر. طلع حجر كيف فيها؟ هذا بنقدر ناكله. أجر. ما تقدرش. انا حاسس انك تقدر تاكل. حتى انا شايف الهاي اللي حاطينها مبين عليها انه مبين انه حقيقي 100%. It was my pleasure to see you and I hope we can see each other in the future. Yeah. اشوفكم لما نروح على البيت. حاليا بدنا نغير علشان نروح نركض. ايه ابو جهاد ليش ما غيرت؟ يا زلمة والله مش قادر اطلع. ليش مش قادر تطلع؟ الصبح طالعين. يعني ما بدك تيجي معاي؟ مش قادر، انت روح اركض والله، يعني الله يوفقك. طيب ماشي يلا بشوفكم هناك. جاهزين؟ اليوم في ناس بس مش كثير، مع انه اليوم weekend. خلينا نشوف، لانه احنا حاليا اول النهر، خلينا نروح اخر النهر ونشوف. هذا النهر جديد فلسه مش لاقي لي مكان عشان نحمي فيه، فلازم ندور لنا على مكان عشان نعتمده، بس ما اظن المكان هناك كويس، صح؟ ماشي حاله، يلا نبلش تحماية. سوبرمان لازم. صحيح انا عادي اترك جهاد لحاله بالبيت، المفروض هو ضيف عندي لازم اضل قاعد معه، بس على ما اظن انه اليوم له رابع يوم فخلص صار صاحب بيت. وهيك بكفي لليوم على ما اظن، كافي. وهيك بنكون وصلنا البيت، وتحية جرس الاشعارات اليوم راح تروح لسراج. سراج شكرا لانك فعلت جرس الاشعارات. خلينا نشوف تحية بكره لمين راح تروح. هيك بنكون وصلنا لنهاية ال vlog، بتمنى vlog اليوم عجبكم. وجهاد ايش رايك اليوم؟ كم like؟ صراحة 7000 like. 7000 جهاد كثير. طيب ماشي. تستاهل والله، خليكم ايجابيين يا اخوان. نشوف. 7000 like. خلينا نشوف اذا بنقدر نجيب 7000 ولا لا. واتمنى vlog اليوم عجبكم، زي ما بنحكي بنهاية كل vlog خليك ايجابي. سلام.